السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. طلبة وطالبات الصف الثالث الإعدادي، النهاردة بإذن الله هنتناول مع بعض الدرس الأول من دروس النصوص، ألا وهو سفينة سيدنا نوح عليه السلام. هذا الدرس بيتناول قصة سيدنا نوح، حيث أرسله الله إلى قومه عبدة الأصنام لكي يدعوهم إلى عبادة الله الواحد الأحد وترك عبادة الأصنام. ولكن قومه لم يستجيبوا له، فكلما كانوا يروا سيدنا نوح كانوا يضعون أصابعهم في آذانهم وكانوا يستغشون بثيابهم. يأس سيدنا نوح من دعوة قومه، فدعا الله سبحانه وتعالى بأن يهلك قومه، فأمره الله سبحانه وتعالى بأن يصنع سفينة ضخمة حتى تكون وسيلة النجاة للمؤمنين وهلاك الكافرين. كان سيدنا نوح لديه 4 أبناء، 3 منهم آمنوا ودخلوا في واتبعوا الدين ودخلوا مع سيدنا نوح في الإسلام، أما زوجته وابنه كنعان ما يزالوا على كفرهم. نتناول مع بعض الآية الأولى: وأوحي إلى نوح أنه لن يؤمن من قومك إلا من قد آمن فلا تبتئس بما كانوا يفعلون واصنع الفلك بأعيننا ووحينا ولا تخاطبني في الذين ظلموا أنهم مغرقون. معنى أوحي أي أخبر عن طريق الوحي، أي أنزل الله سبحانه وتعالى الوحي على نبيه نوح وأخبره بأنه لن يؤمن من قومه إلا الذين قد آمنوا به من قبل، فلا يحزن ولا ييأس بسبب تكذيبهم واستهزائهم به. المراد بكلمة أوحي ألهم، فلا تبتئس أي لا تحزن، عكسها تسعد. الفلك السفينة، وهي تطلق على المفرد والجمع. الشرح بيقول هنا: بما أخبر الله سبحانه وتعالى نبيه عليه السلام نوح وبما أمره، أخبره بأنه لم يؤمن من قومه إلا الذين آمنوا من قبل، فلا يحزن نتيجة تكذيبهم واستهزائهم له، وأن لا يطلب منهم العفو والغفران لأنهم لا محالة سيغرقهم الله بالطوفان. أمره بأن يصنع سفينة ضخمة بعون الله ورعايته، وأن لا يطلب العفو للذين ظلموا أنفسهم بكفرهم لأنهم لا محالة سيغرقهم الله بالطوفان. نتناول مع بعض مواطن الجمال على هذا الجزء. أول حاجة بيقول: وأوحي إلى نوح، بني الفعل للمجهول للعلم التام بالفاعل وهو الله سبحانه وتعالى، أي الله الذي أنزل الوحي على سيدنا نوح وأخبره بأنه لن يؤمن من قومه إلا الذين قد آمنوا من قبل. أنه لن يؤمن من قومك إلا من قد آمن، هنا بيقول أسلوب توكيد وسائله 3 أساليب: أسلوب مؤكد بإن، أسلوب مؤكد بقد والفعل الماضي، أسلوب مؤكد بالنفي والاستثناء، النفي بلن والاستثناء بإلا، وده بيطلق عليه أسلوب القصر. فلا تبتئس أسلوب نهي غرض النصح والإرشاد. كل أساليب الأمر والنهي التي ذكرت في هذه الآيات غرضها النصح والإرشاد. اصنع الفلك أسلوب أمر غرض النصح والإرشاد. بأعيننا ووحينا تعبير جميل يدل على حفظ الله ورعايته لسيدنا نوح عليه السلام، أي إنه أمره بصنع السفينة فلا يضيعه. فلا تخاطبني في الذين ظلموا أسلوب نهي غرض النصح والإرشاد. إنهم مغرقون أسلوب مؤكد بإن، وعلاقة الجملة بما قبلها تعليل لما قبلها. هننتقل إلى الآية الثالثة: ويصنع الفلك وكلما مر عليه ملأ من قومه سخروا منه قال إن تسخروا منا فإنا نسخر منكم كما تسخرون فسوف تعلمون من يؤتيه عذاب يخزيه ويحل عليه عذاب مقيم. نتناول المعاني. معنى ملأ من قومه أي جماعة من الناس، جمع ملأ أملاء. سخروا منه أي استهزأوا به، عكسها احترموه ووقروه. عذاب أي عقاب، عكس عذاب نعيم، جمعها عذابات وأعذبة. عذاب يخزيه أي يذله ويهينه، عكسها يكرمه ويعزه. يحل عليه العذاب أي ينزل به، عكسها يزول عنه. مقيم أي دائم وخالد وباق، عكسها منقطع. نتناول مع بعض الأسئلة على هذه الآيات.
كيف تصرف قوم سيدنا نوح معه أثناء صنعه للسفينة؟ كلما مر عليه قومه كانوا يسخرون ويستهزئون به. السؤال الثاني: لما سخر قوم سيدنا نوح منه وهو يصنع السفينة؟ لعدم وجود بحار قريبة أو أنهار، فكيف ستبحر هذه السفينة التي يصنعها سيدنا نوح؟ بما رد سيدنا نوح على سخرية قومه منه، وعلى ما يدل ذلك كان يرد عليهم بكل ثقة وبكل يقين بنصر الله له: إن تسخروا منا اليوم لجهلهم بصدق وعد الله فإنا نسخر منكم عندما يهلككم الله بالطوفان، فسوف يلاقون عذاب مهين في الدنيا وعذاب دائم لا انقطاع له في الآخرة. وهذا يدل على يقين سيدنا نوح بنصر الله وإهلاك الكافرين. لماذا صنع سيدنا نوح عليه السلام الفلك؟ لتكون وسيلة لنجاة المؤمنين وهلاك الكافرين. السؤال اللي وراه بيقول لي: أمر الله سيدنا نوح بأن يصنع سفينة برغم من قدرة الله سبحانه وتعالى على أن ينجيه بدونها، للأخذ بالأسباب وإعلاء لقيمة العمل. هننتقل إلى مواطن الجمال على هذه الآيات. كلما مر عليه ملأ من قومه سخروا منه، بيقول لي كلما أداة شرط تفيد التكرار والاستمرار. سخروا منه طبعا ده أسلوب شرط بيتكون من فعل الشرط وفعل جواب الشرط. طبعا احنا عارفين ان فعل جواب الشرط دايما بيكون نتيجة مترتبة لما قبله. النتيجة المترتبة على مرور قوم سيدنا نوح عليه كانوا يسخرون ويستهزئون به، أي سخروا منه علاقتها بما قبلها نتيجة. إنا نسخر منكم كما تسخرون أسلوب مؤكد بإن علاقتها بما قبلها نتيجة. إيه نتيجة سخرية قوم سيدنا نوح منه؟ إن سيدنا نوح سوف يسخر منهم عندما يهلكهم الله بالطوفان. تعبير يدل على يقين وثقة سيدنا نوح بنصر الله له وإهلاك الكافرين. فسوف تعلمون من يأتيه عذاب يخزيه. تعبير جميل يدل على شدة العذاب الذي سينزل بالكفار وفيه تهديد ووعيد لهم. كلمة عذاب جاءت نكرة للتهويل. وصف عذاب بأنه عذاب يخزيه يهينه. تعبير يدل على مدى المهانة التي سيتعرض لها الكفار في الدنيا. يحل عليه عذاب مقيم. تعبير جميل يدل على أن العذاب دائم لا انقطاع له. وصف عذاب بأنه مقيم يدل على أنه لا ينتهي أبدا. أي أفعال مضارعة في الآية، ودي كانت من الثوابت الجمالية، يفيد التجدد والاستمرار واستحضار الصورة. هننتقل إلى آخر جزء من الآيات. حتى إذا جاء أمرنا وفار التنور قل نحمل فيها من كل زوجين اثنين وأهلك إلا من سبق عليه القول ومن آمن وما آمن معه إلا قليل، وقال اركبوا فيها بسم الله مجريها ومرساها إن ربي لغفور رحيم، وهي تجري بهم في موج كالجبال. ونادى نوح ابنه وكان في معزل يا بني اركب معنا ولا تكن مع الكافرين. نتناول المعاني على هذه الآيات. معنى التنور هو فرن يخبز فيه، جمع تنور تنانير. سبق عليه القول أي سبق حكمنا عليهم بالهلاك. بسم الله مجريها أي سيرها في الماء، عكسها مرساها. جمع مجرى مجاريها. مرساها أي وقوفها على الشط، عكسها سيرها وإبحارها في الماء. جمع مرسى مراسيها. كان في معزل أي كان في مكان بعيد معزول، عكس معزل أي مجتمع. جمع معزل معازل. هنا بيقول ما علامة بدء الطوفان. ربنا سبحانه وتعالى أشار إلى سيدنا نوح بعلامة بدء الطوفان، وهي خروج الماء بقوة من التنور أي من الخبز الذي يخبز فيه. ودي كانت العلامة على بدء الطوفان أو الموعد الذي حدده الله لإهلاك الكافرين. يبقى ما العلامة الدالة على بداية الطوفان؟ خروج الماء بقوة من التنور. بما أمر الله سبحانه وتعالى سيدنا نوح بأن يفعل حينها، أمره بأن يضع في السفينة ويحمل معه ثلاثة نقاط: من كل أنواع الحيوانات زوجين أي ذكر وأنثى. رقم 2 أهل بيته
عائلته ما عدا مين ومين؟ ما عدا زوجته وابنه، لأنهم ما زالوا على الكفر. المؤمنين من قومه وكان عددهم قليل. تاني يبقى حمل سيدنا نوح في السفينة 3 حاجات من كل أنواع الحيوانات ذكر وأنثى حتى يحفظ الحياة وتستقر الحياة فيما بعد الطوفان. أهل بيته ما عدا زوجته وما عدا ابنه الكافر، المؤمنين وكان عددهم قليل. لماذا أمر الله سيدنا نوح بأن يحمل في السفينة من كل زوجين 2 لحفظ النسل وبدء حياة جديدة بعد الطوفان وإعمار المكان الذي سوف ترسو فيه السفينة؟ ماذا طلب سيدنا نوح من ابنه؟ طلب منه أن يؤمن بالله وأن يركب معه في السفينة حتى ينجو من الهلاك والغرق. إلى ما ترشدنا هذه الآيات الكريمة؟ ترشدنا إلى أن طاعة الله هو طريق الفلاح في الدنيا والآخرة، الصبر على الشدائد والثبات في المحن كما صبر سيدنا نوح على أذية قومه وعدم استجابتهم لهم، الاقتداء بالرسل والأنبياء وأخذ العظة من قصصهم. ننتقل إلى مواطن الجمال. احمل فيها أسلوب أمر غرض النصح والإرشاد. إلا من سبق عليه القول، هنا في استثناء للكافرين من النجاة، أي كل المؤمنين سوف ينجون اليوم إلا الكافرين الذين ما زالوا على كفرهم. تعبير جميل يدل على أن الله عز وجل لا يستثني من العقاب مخطئا طالما لم يتب إلى الله توبة نصوحا. وما آمن معه إلا قليل، أسلوب توكيد وسيلته النفي بما والاستثناء بإلا. اركبوا فيها أسلوب أمر غرض النصح والإرشاد. بسم الله مجريها ومرساها، تعبير جميل يدل على ضرورة التوكل على الله في جميع أعمالنا. بين مجريها ومرساها بينهما تضاد، وقيمة التضاد يقوي المعنى ويوضحه ويؤكده. إن ربي لغفور رحيم، أسلوب مؤكد بوسيلتين إن واللام الداخلة على خبر إن، الكلام ده أخدناه في الترم الأول. إن الملائكة لا تضع أجنحتها، أسلوب مؤكد بإن واللام. أي فعل أي صيغة مبالغة تدل على الكثرة، يبقى التعبير بصيغة المبالغة في قوله غفور ورحيم تعبير يدل على كثرة غفران الله ورحمته بعباده. علاقة الجملة بما قبلها، أي جملة بدأ بإن علاقة الجملة بما قبلها تعليل لما قبلها. وبكده نكون انتهينا من شرح الدرس. وهي تجري بهم في موج كالجبال، تصوير للأمواج في علوها وارتفاعها بالجبال العالية. يا بني أسلوب نداء غرضه التنبيه ويوحي بمدى حب وإشفاق سيدنا نوح لابنه. تصغير كلمة بني، طب هو ليه ما قالش يا ابني؟ قال بني ومصغرة، تدل على إظهار الحب والحنان وحاجة الابن إلى النصح والإرشاد. اركب معنا أسلوب أمر غرض النصح والإرشاد. لا تكن مع الكافرين، أسلوب نهي غرضه النصح والإرشاد والتحذير من اتباع طريق الكافرين لأنه يؤدي إلى الهلاك والغرق. نكون انتهينا من شرح الدرس الأول من دروس النصوص، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.